إذن حاجة تطلب باش نبينو بأنه n فوا n plus 1 فهو زوجي لكل n ينتمي إلى n. غادي نستعمل البرهان بالترجح. نوضعو من سبيل التبسيط un إيكالا n n plus 1. إذن U0 يساوي صفر، فهو عدد زوجي. لنفرض أن UN زوجي، دونك UN إيكال أ 2K. إذن لدينا UN بلس 1 إيكال N بلس 1 فوا N بلس 2. ف UN بلس 1 تتساوي، غادي نحاولو نشرو هاد الصيغة، دونك تعطينا N بلس 1 فوا N بلس N بلس 1 فوا 2. إذن هذا لو تيرم الأولاني هو UN، ونزيد عليه لو تيرم الثاني اللي هو 2 في n بلس 1. إذن un عدد زوجي، 2 في n بلس 1 هو عدد زوجي، وبالتالي فإن un بلس 1 عدد زوجي كذلك. إذن افترضنا أن un زوجي، وبينا بأن un بلس 1 فهو زوجي أيضا. إذن كنا بينا بهذه الطريقة بأن n فوا n بلس 1 زوجي لكل n ينتمي إلى n. Made with Doodlecast Pro.